لا إله إلا الله لا إله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وترك الناس على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا ضال. وعلى آله وعلى صحبه الذين لم تشغلهم دنياهم عن أخراهم ولا حاضرهم عن مستقبلهم، بل كانوا كما قالوا: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أما بعد، روى إسماعيل بن رافع المدني عن ثعلبة بن صالح عن موسى عن سليمان عن معاذ رضي الله عنه قال: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدي ثم مشى قليلا ثم قال: أوصيك بتقوى الله وصدق الحديث ووفاء العهد وأداء الأمانة وحفظ الجوار ولين الكلام وبرد السلام ولزوم الإيمان والتفقه في القرآن والجزع من الحساب وحسن العمل وقصر الأمل. إياك أن تشتم مسلما أو تصدق كاذبا أو تكذب صادقا أو تعصي إماما عادلا. يا معاذ، اذكر الله عند كل شجر وحجر وأحدث في كل ذنب توبة، السر بالسر والعلانية بالعلانية. وفقني الله وإياكم لما يحبه ويرضاه وجعلني وإياكم من أهل الصفات الذين يرتقون بالدرجات. أقول قولي هذا فاستغفر الله يا فوز المستغفرين. الحمد لله العليم، الحمد لله الخبير، الحمد لله الذي لا تخفى عليه خافية، الحمد لله الذي قدر لكل امرئ أجلا لا يتجاوزه ولا يعدوه، عندها تقف دقات قلبه وتنزع روحه من جسده، إذ ذاك لا ينفعه حسب ولا مال ولا ولد ولكنه العمل، فإما مسعده وإما مشقيه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إليك فحببنا وفي أنفسنا فذللنا وفي أعين الناس فأفضلنا وعلى الإيمان الحقيقي فتوفنا ففي القبر فلا تعذبنا وعلى الصراط كالبرق فأجزنا وفي الفردوس فأدخلنا ومن نظر إلى وجهك فمتعنا. اللهم اشف مرضانا واغفر ذنوبنا وارفع درجاتنا وتجاوز عن سيئاتنا وارزقنا حسن الختام، واحفظ إمام هذا المسجد وجميع المصلين لما تحبه وترضاه. اللهم آمين. وأقم الصلاة.